السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شراكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير، ان شاء الله هذا الفيديو يلقاكم بكل صحة وعافية يا رب. قولوا لي وش راكم، وش الاحوال؟ احنا لهنايا خلاص بدات تتغيم، بدات تسحب، وبدا يبرد الحال. بدا يجي الخريف، بدينا نحسوا بريحة الخريف وريحة الشتاء. المهم الحمد لله على كل حال. Donc j'ai profité un peu، bon قلت donc ما كاش الشتا راهي طيح، نخرج نمشي شويه. نقول لكم حاجه، ساعات انايا كي نكون نحب هكا يكونوا عندي هكا les idées claires، ولا نحب عندي هكا شوية افكار، نحب نجدد افكاري كيما نقولوا، نخرج، prends le temps نخرج. عندي هنا un parc قريب ليا، هذا c'est le deuxième parc. كنت déjà صورت في الفيديو الاخرى، صورت في هذاك ال parc اللي راهو لهي ويبان بعيد، هذاك هو اللي صورت فيه la dernière vidéo. واليوم في هذا ال parc نحبه بزاف، هذا تاني بزاف عزيز عليا، il est très très calme. هذا كي نحب الهدوء ونحب نقعد مع روحي نخمم et tout ça، هذا هو اللي نجي نقعد فيه. Il est très très calme، فيه كراسة هكذا مقابلين ال lac، نقعد نخمم. Surtout هاد الايامات راني مع ماشي الخدمة تاع، مش ال business تاعي كيما نقولوا. كيما راكم عارفين، كان راهم عارفين اللي تبعوا les vidéos تاعي اللي فاتوا، قلت لكم بلي عندي petite boutique en ligne، petite page Instagram، نبيع les bijoux en acier inoxydable. دركا راني je suis en train de réfléchir sur comment شغل agrandir شوية mon business، ندخل des nouveaux produits. Donc كيما قلت لكم راني قاعدة نخمم كيفاش نكبروا شوية وندخل des nouveaux produits et tout ça. Donc راني vraiment راني قاعدة نخدم عليه، c'est pour ça جيت لهنايا في ال calme باش pour avoir les idées claires. Bon bref، هذه la petite anecdote علاش راني لهنايا. هذه هي. وانا نشجعكم، déjà c'est bien الواحد ساعة على ساعة مليح واحد يقعد على روحه مع روحه ويكوبي شوية من هذاك الحس وهذيك الفوضى وهذاك تاع le quotidien تاعنا هذاك، يسي يكوبي شوية. ويا لو كان يا سيدي تقولوا لي طاب ما كاش طبيعة مانيش عارفه واش، والله ساعات كيكون هكا الحال ماشي شباب وشتا ولا des fois يكونوا des tempêtes ولا حاجة، نحب نخرج ما نقدرش نخرج، نطلع عندي بيت، نقعد في البيت، نغلق الباب ونقعد مع روحي. Surtout ولا خرجوا كامل وقعدت وحدي في الدار، نستغل هذيك الفرصة اللي نكون فيها وحدي، نقعد vraiment نقعد وحدي ندير le vide. خاطر واش يقول لك؟ يقول لك هنا المخ تاعنا H24 يخدم، سبحان الله. معناتها même كي تكوني راقده المخ تاعك راهو يخدم. Donc قال لك c'est bien de temps en temps الواحد au moins قول لك 10 15 minutes ديري ال vide في راسك، ما تخمي في والو، rien rien rien. C'est pas facile mais c'est faisable. معناتها il faut s'entraîner، c'est comme un muscle، comme اللي يديروا sport et tout ça. Donc il faut s'entraîner، au moins consacrer 10 دقائق، 15 دقيقة في نهارك تسيي ديري فيها le vide، le vide total. تدخلي البيت، تغلقي الباب، تشعلي قران، كل واحد واش يحب يدير، ديري le vide vide، ما تخمي في حتى حاجة. هذه يخليك تغونوفلي الافكار تاوعك، تغونوفلي l'énergie تاعك. C'est bien surtout الوقت اللي رانا عايشين فيه، بزاف الحس مع التليفون، les réseaux sociaux، الحس في الدار، le quotidien، الخدمه، الجريان، التخمام، كلش كلش. Donc c'est bien الانسان يخصص au moins 10 15 minutes يكوبي فيهم. انا هديه راني نسيي ندخلها في ال quotidien تاعي، دائما نسيي نخطف 10 15 minutes نقعد فيهم مع روحي، que ce soit في الدار ولا des fois نخرج هكا لبرا، ولا l'essentiel نكونساكري 10 15 minutes نقعد فيهم مع روحي ونعاود التخمام ونعاود نجدد الطاقة تاعي باش نقدروا نستمروا، sinon on va s'effondrer، c'est sûr. يا اختي ربي يعطينا ان شاء الله القوة والصحة ان شاء الله يا ربي ويقدرنا. جيتكم بهذا الفيديو جديد اليوم، ماشي باش نحكي لكم على حياتي الخاصه، لا لا. ماذا بيا chaque fois كل ما نطلع عليكم نفيدكم، والله يا لو كان نفيدكم بمعلومة واحدة، معناتها فيديو فيه مانيش عارفه شحال 15 دقيقة ولا، ماذا بيا لو كان تخطفوا معلومة واحدة منه، pour moi c'est هذيك هي الفايدة تاعي. وكي تجوني رسائل تاعكم، les messages تاعكم في الانستغرام، تقولوا لي يعطيك الصحة ونورتينا ووريتينا وفهمتينا، والله غير ça me fait très plaisir. وانا هذاك هو le plaisir تاعي وهذا هو الهدف تاع القناة تاعي، vraiment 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 باش يعني نقل لكم كاع المعلومات. ونحاول نفيدكم باللي نعرف وباللي نقدر. انا قلت لكم حاجة ما نعرفهاش، انا نقول لكم ما نعرفهاش، mais هكذا الحياة في كندا كيفاش راني مجربه. راني جيت لهنا وراني مجربه، وكنت في بلاصتكم وكنت كيما نتوما، وعندنا كاع نفس التساؤلات وعندنا كاع نفس المخاوف. donc راني عارفه واش المرحلة اللي راكم تمروا فيها، surtout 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 الناس اللي دفعوا les dossiers وجاهم ال CSQ، راهم يستناو juste في الفيزا باش يجيو، يستناو في الاقامة تاعهم باش يجيو. c'est un stress كبير parce que رجلك راهي في البلاد ورجلك راهي هنا، شغل ما قادر تكمل حياتك في بلادك، ما راك لهنايا باش تبدا الحياة جديدة راك تحوس عليها. donc ça c'est très stressant. انا وحده جزت عليها و c'est pas facile، c'est pas facile، mais faut s'armer de patience وكلش يجي في وقته. صدقوني انه كلش يجي في وقته. après كي يجوز الوقت بداو تخموا وتقولوا سبحان الله، يعني c'est vrai، يعني ربي يعطينا كل حاجة في وقتها. برك الانسان عجول، الانسان يتقلق، c'est normal، هذه هي الطبيعة الانسانيه. mais الانسان يحاول دائما يتحكم في روحه ودائما يطور من نفسه. هذه هي. donc انا جيتكم اليوم باش نهضروا شويه. هضرت لكم على التحضير ال psychologique، معناها قلت لكم c'est très important، قلت لكم التحضير ال psychologique، ونعاودها و chaque vidéo نعاودها لكم حتى تدخلكم في راسكم، parce que je sais واش راني نهضر. والله يا خاوتي وخواتاتي، غير التحضير ال psychologique c'est très important، اكثر من هذاك واش نحضر الفاليزات ولا واش نحضر الكوارط واش نحضر، parce que tu as beau حضر واش حبيتو، حضروا واش حبيتو، جيبوا كاع الجزائر كاع جيبوها لهنايا، mais كي تكون psychologiquement ما راكش واجد ولا ما راكيش واجده، صدقيني ما راكي راح تقدريش t'avancer اولا، وثانيا راكي حتعاودي تخمي باش تعاودي ترجعي لبلادك. هكذا مانيش نهضر juste مع les Algériens، على بالي عندي des Tunisiens aussi راهم يتبعوا فيا، ou bien des Marocains aussi. donc هذه الهضرة كاع ليكم. انا كي نقول algérien parce que انا je suis algérienne، شغل تجيني هكا naturellement، mais راني نقصد كاع les communautés. هذه هي. donc التحضير psychologique خلينا منه، راني اكدت عليه وقلت لكم عليه وهدرت عليه في الفيديوهات تاعي السابقه، تقدروا ترجعوا ليهم. انا اليوم حنهضر لكم على التحضير تاع الناس واش نجيب معايا من الجزائر. راني جاي خلاص، عطوني la résidence ولا عطوني CSQ، راني نستنى برك في ال fédéral يعطيني la résidence permanente تاعي ونجي. donc واش نجيب معايا في la valise؟ اذا بالنسبة واش نجيب معايا في la valise، انا نقول لكم واش جبت، واش هي حاجة اللي جبتها صبتها صح، واش هي اللي حاجة اللي جبتها ويعني صراحة كخير ما جبتهاش. donc باش نبدا لكم بالوثائق، معليش نبداو بالوثائق. وشوفوا حاجة اللي ننساها، que ce soit في الوثائق ولا في الدوزان اللي نجيبوهم، حاجة اللي ننساها راني ان شاء الله نسي نكتبها لكم في التعليقات، parce que هذا الفيديو صراحة والله ما حضرت له. جيت على اساس اني باش نقعد شويه، نخرج ندور شويه، ما جيت على اساس باش نصور. ومن بعد تيك صبت روحي bien هكذا، قلت هيا pourquoi pas، الحالة مليح، هيا pourquoi pas نديرش فيديو. وجاتني هذه الفكرة تاع واش نجيب معايا واش ما نجيبش معايا، قلت هيا pourquoi pas ما نديرلهمش فيديو في هذا الموضوع. Donc مانيش محضره، donc ça se peut راني ننسى شوية امور، راني نعاود نذكرها لكم في ال commentaire ولا في الفيديوهات الجايين ان شاء الله. donc كي نهضروا على الوثائق، bien sûr عندكم les diplômes traduits، ديروا لهم la traduction، عندكم les extraits de naissance تاعكم وتاع الدراري، surtout الدراري ب l'école، ال carnet de santé تاع الدراري. نفتح قوس برك بالنسبة لل carnet de santé، جيبوا ال carnet de santé تاعنا تاع الجزائر ولا تاع بلادكم، ومن بعد كي تجيو لهنايا هما كي يدخلوا يقراو دراري tout ça، تجيهم الطبيبة l'école، donc كي تجيهم demander ال carnet de santé هذاك هو هي، دوك هما حيديروا له la traduction ويعطوا لهم le carnet de santé تاعهم تاع كيباك. انا هكا ولادي داروا لهم، داو معاهم ال carnet de santé l'école، وفي l'école هذيك الطبيبة ولا الفرمليه، je pense فرمليه ماشي طبيبه، فرمليه، هذاك ال carnet de santé عاودت نقلت كاع les vaccins اللي داروهم في الجزائر. donc كيما قلت لك عاودت نقلت كاع les vaccins اللي داروهم في الجزائر ودارت le carnet de santé تاع كيباك. donc جيبوهم هادوك، c'est très important، surtout l'école يدومونديوهم للدراري. قلنا les carnets de santé، وحاجه اللي نقول لكم عليها ما كان نقول لكم عليها traduite، parce que باينة لازم ديروا la traduction. Donc carnet de santé, les diplômes, جيبوا les relevés de notes تاعكم. انا ولادي كانوا في ال CEM, donc جبت لهم les relevés de notes تاعهم. لا غدت لهم même la traduction, mais ما صراحة ما طلبوهم ليش, صراحة ما طلبوهم ليش, mais جبتهم quand même. Les extraits naissance, les diplômes, les relevés de notes. انا درت ال carnet de famille تاعنا, درتو en français تاني, درت له la traduction en français في الجزائر. Donc هادو هما. نفتح قوس بالنسبة للوثائق. نقول لكم, ننصحكم حاجه, غير تجيو تحطوا رجليكم, ديروا l'équivalence تاع les diplômes تاعكم. بعثوا ال dossier, دخلوا لل site تاع l'immigration, شوفوا واش لازم لكم باش ديروا المعادلة تاع الشهادة تاعكم. معناتها ما تضيعوش الوقت, غير تلحق ابعثوا ال dossier تاعكم باش يديروا لكم المعادله, parce que ça peut prendre 2 mois حتى 3 mois. انا جبت ربي خدات لي واحد 3 mois. معناتها الناس اللي جايين ومعولين باش يبداو يخدموا et tout ça, غير تجيو ابعثوا ال dossier تاعكم, parce que يدومونديوها لكم في الشهاده. معناتها لازم تكتبوها في ال CV بلي le diplôme تاعكم c'est l'équivalent تاع بكالوريا لهنا. ولا généralement اللي عندهم licence كاع يمدوا لهم بكالوريا. الشهادة تاعنا لهنا معترف بها صراحه. انا عندي licence biochimie, biologie, biochimie, عطاوني بكالوريا, c'est l'équivalence تاع هنايا. هنا licence يقولوا لها بكالوريا, donc عطاوني la même chose, فهمتوني؟ Donc لو معول يخدم ولا tout ça, غير يجي يبعث ال dossier تاعو باش يديروا له l'équivalence, و même يديروا في l'équivalence. Voilà, هذه هي. حاجة واحدة اخرى, هادو هما les papiers اللي راني شايفين, parce que جبت بزاف les papiers والله ما سحقيتهم. هنايا مخاطيهم la paperasse صراحه, خاطيهم les papiers, ما عندهمش كثرة الوراق. Même les extraits naissance جبتهم تاع الدراري, عاودوا رجعوهم لي, داروا فوتوكوبي وعاودوا رجعوهم لي, راهم محطوطين الان عليكم في les archives. حنا نموتوا على les archives, لا غالب ولفنا الوراقي, mais لهنايا الوراق ما عندهمش صراحه. انا نشفى كي درنا الناس ودرنا هذوك العفايس, يديروا des copies ويرجعوا لي كاع الوراق تاعي, وانا درت les copies في الجزائر وخرجت و imprimيت وحلتي حاله و les copies, واش جبت les copies ربي اللي عالم, alors que ما كنتش عارفه صراحه. بصح كي جيت لهنا, كي تعطي لهم ال dossier هما يديروا copie ويرجعوا لك الوراق تاوعك. ولا هنا تاني كاين Service Canada, حاطين photocopieuse, حاطين كلش, تدخلوا عندهم des postes تاع internet, des postes فيهم les ordinateurs et tout ça, دايرينهم spécial pour les nouveaux arrivants, مازال ما عندهمش ال matériel et tout ça. تروح Service Canada le plus proche في راك ساكن فيه وت imprimer وتخدم ال CV تاعك في هذاك لا, ولا ما عندكش لابتوب, ما عندكش, تخدم ال CV تاعك, يعاونوك et tout ça. صراحة كاين هاد المساعدات. Mais انا جبت بزاف الوراق ومنهم, mais finalement هما لهنايا خاطيهم, ما عندهمش الوراق. ومن بعد هذوك تعود تمشي غير بلا résidence, تعودي تمشي غير بلا résidence تاعك, ما كاش كثرة الوراق صراحه. هذه هي بالنسبة للاوراق grosso modo. راني قلت لكم بالك نسيت, parce que ما رانيش محضرة لهذا الفيديو, ناكد ونعاود, parce que كاين الناس يعلقوا لي ما بالك ما نسيت حاجه, راني نقولها لكم في التعليقات باذن الله. هذه هي. دوزان, انا دوزان واش جبت معايا ما استعملتش. انا نقول لكم واش جبت معايا انايا وما استعملتوش. انا جبت معايا هذوك les draps housse, جبت معايا les rideaux, جبت معايا صراحة ما شريتش, مزيان اللي ما شريتش, كانوا عندي في الدار زيادة كيما نقولوا, كنت شريتهم جدد صراحة في الدار شريتهم, ماشي معوله باش نجيبهم لهنايا, ما شريتهمش spécialement باش نجيبهم لهنا, mais كانوا عندي في الدار. قلت هيا pourquoi pas نوض نمشي شويه, هيا قلت pourquoi pas نديهم معايا خير ملي نبقى نشري لهيها. جبت معايا les draps housse و les rideaux, ما استعملتهمش, ما جاونيش في التواقيت تاعهم. جبت les cache-rideaux parce que قالوا لي هنايا les cache-rideaux ما عندهمش, هما ما عندهمش هنا les volets, donc لازم cache-rideaux, donc جبت معايا les cache-rideaux, tout ça. صراحة ما استعملتهمش, ما جاونيش في التواقي, parce que ما تحت التواقي عندهم الشوفاج, وحنا الريدوات تاوعنا طوال, تخاف تشعل الشوفاج في الشتاء ولا تخافي يتحرقوا لك, donc ما استعملتهمش. ولا تقصيهم كي تلحقي لهنايا وتشوفي الدار اللي كي كاريتها, تحطي ال rideau تاعك وتقصيه. هذه هي. Mais هنايا باش تصيبي خياطة وتقطع لك ودير لك, هنا حكاية الخياطة اللي دير les retouches, mais c'est pas évident باش تصيبي هكا وحده دير لك. Donc هذه هي, ريدوات ما استعملتهمش, draps housse ما استعملتهمش, parce que les dimensions تاعهم تاع les matelas ماشي كيما تاعنا, les matelas تاعهم sont بزاف خشان, فهمتوني؟ Donc les draps housse تاوعي ما دخلوش, والله ما استعملتهم, هكذاك محطوطين, شريت واحد اخرين منا. Donc انا c'est pas la peine تجيبوهم معاكم les draps housses, جيبوا les draps ولا حبيتو, بصح هادو les draps housses و les rideaux, les cache-rideaux. Vraiment, c'est pas la peine, sauf ولا الدار لكم حتكريوها، راكم كريتوها نتوما في الجزائر، صافي كش واحد يدير لكم les mesures وتخيطوا على حسب الدار اللي راكم كارينها. Mais اللي راكم جايين لهنايا وحتكريو Airbnb ومن بعد باش تكريو دار وانتم تموبليوها et tout ça، انا ما كان له تجيبوا معاكم هاد الصوالح parce que ça sert à rien، ما يجيوش لهنايا. هذه هي les matelas، ما جبتش، شريت لهنايا les matelas، شريت منا les matelas، ما جبتش معايا les matelas خاطر قلت لكم انايا كي جيت كريت Airbnb. ونعاود ونأكد على الاهمية كي يكري واحد Airbnb كي يكون un nouveau arrivant، c'est très important. على بالكم خير ملي تكريو دار فارغه. سؤالي نهضر surtout على الناس مساكن اللي ما عندهمش هنايا كش واحد هنايا، جايين وحدهم، ما عندهم حتى واحد اللي يكري لهم ويموبلي لهم ويوجد لهم قبل ما يجيو. Donc تصيبوا مساكن يجيو يكريو دار فارغة ولا مانيش عارفه، ويجيو عيانين ال voyage déjà و يجيو يصيبوا الدار فارغه. C'est عباك c'est déjà تحس بالاحباط النهار الاول، تحس بالاحباط النهار الاول، تجيك الدمعة كيما نقولوا. Déjà الواحد يكون قلبه على الطرف، زيد يدخل للدار يصيبها ماهيش هي، ولا غير c'est psychiquement تجيه الدمعة صراحه. Mais علاش قلت لكم كريو Airbnb؟ كريو Airbnb مع الاول تكون دار متوله meublée فيها كلش، باش كي تلحقوا تصيبوا ديك الراحة النفسية وتصيبوا شوية دار repère تاعكم، فهمتوني؟ ماشي تجيو مخربشين وزيدوا تصيبوا الدار مخربشه، تتخربشوا صراحه، تتخربشوا. Donc كريو Airbnb، après في عقلكم حوسوا على دار و meublée ولا ماشي meublée ولا دبر راسكم ومبليوها كيما تحبوا. هذه هي نصيحة واحدة اخرى. الناس اللي راهم جايين لهنايا ولا اللي راهم جاو جدد لهنايا، حذاري ثم حذاري ثم حذاري ترفدوا les matelas اللي يكونوا لبرا، parce que هنايا عندهم طبيعة بزاف يخرجوا ال meuble اللي ما يسحقوهش ولا اي حاجة ما يستعملوها. تصيبوا l'électroménager des fois في الطريق حاطينه ما يستعملوهش هكذا، كيقول لك à donner يمدوه، فهمتوني؟ يحطوهم في الطريق. Attention, attention, attention ترفدوا الفراش، attention ترفدوا الفراش، même l'électroménager. صراحة il faut vraiment شوفوا مليح، parce que هنايا في مونريال كاين بزاف les puces، كاين بزاف les puces. وننبهكم، ردوا بالكم ترفدوا كاش فراش من برا ولا fauteuil من برا ولا matelas تصيبوه لبرا ترفدوه. ردوا بالكم، هم هنا les puces دايرين حاله، وبعد الشر ولا دخل لكم les puces للدار ما نحكي لكمش. Donc ردوا بالكم ما ترفدوش هذا القش تاع البرا، ما ترفدوهش. ردوا بالكم تاني les cafards، حاشاكم، تاني كاين بزاف les cafards. Donc ردوا بالكم، l'électroménager تصيبوه لبرا شوفوه ولا عسو بالك فيه cafard ولا في حاجه، يدخل لكم cafard للدار ولا بعد الشر، راكم عارفين بلا ما نحكي لكم. Donc راني نبه في خواتاتي اللي راهم جايين. Donc ردوا بالكم. انا je préfère le matelas والفراش وهاد الصوالح نشريهم جدد جدد تاني، ماشي même pas seconde main ولا ماشي occasion، جدد هكذا باش نكون نحي كاع الشك. من مونريال معروفة ب les puces، donc vous faites très attention. و même كي تروحوا تكريو الدار ردوا بالكم، انسبكتيوها مليح، شوفوا مليح. ام des fois الناس يكيتيو l'appartement parce que فيها les puces، يكيتيوها، فهمتوني؟ Donc vous faites très attention، سقسوا مليح. هذه هي. Donc هذا بين قوسين بالنسبة للفراش. واش جبت تانيك؟ هذوما اللي جبتهم ما استعملتهمش. واش جبت تانيك؟ جبت معايا la cocotte. النساء يسمعوا فيا، la cocotte اختي، ولا عندك كوكوت في الدار تاعك مليحة و معناتها مليحة fonctionnelle، غير جيبيها معاك. انا جبت معايا، عندي cocotte SEB هايله، ماشي كانت عندي déjà، كنت نستعملها في الجزائر، ديتها معنا، نعيط لها بنتي هذيك، كون نروح نديها ما نقدرش نستغنى عليها. ولا الان راني نخدم بها، ما شريتش كوكوطه malgré que دركا الحمد لله نقدر نشري كوكوطه، mais ما شريتش، mais مكفيتني وطيب ولا باس عليها. Donc à quoi bon نشري une cocotte؟ Parce que شوية غاليين لهنايا. Donc pour un nouveau arrivant وتعاونك la cocotte. ما عارفين النساء اللي راني نهضر معاهم، قولوا لي في التعليقات، كوكوطه تعاون ولا ما تعاونش؟ Parce que تجيو لهنايا surtout les premiers temps تبدي غير تجري، وبدل بديتي formation ولا بديتي خدمة ولا بديتي تجري تحوس ديري في les démarches administratives، تبداو تحوسوا تخرجوا باش تكتشفوا البلاصة اللي راكم ساكنين فيها، تولي مشغوله، ما كاينش قاعدة باش طيبي وتقلي والله الله والطاجين وكذا. على les premiers temps ما كاين غير الكوكوطه تسلك، ما يكذب عليك، surtout المراة العاملة راهي عارفه واش راني نهضر. Donc la cocotte, c'est très important. عندك كوكوطه تاعك مليحه، surtout دوك SEB ولا دوك الملاح، غير جيبيها هذيك، جيبيها، ديري لها بلاصة وجيبيها. جبت معايا la cocotte، جبت معايا قدره وكسكاس، جبت معايا الجفنه تاعي تاع الطعام، دوزان طعام، قدره وكسكاس، جفنة. Malgré que هنايا انا في مونريال وراني ساكنه ولا غير كاين يبيعوهم et tout ça، mais راكم عارفين، en tant que nouveau arrivant نسيو ما نصرفوش، surtout les 3 premiers mois de carence، نسيو قد ما نقدروا ما نصرفوش. معناتها الا عندك حوايج في الدار ملاح تقدري تستعمليهم، جيبيهم معاك، راكي تنقصي على روحك الصريف، surtout les 3 premiers mois، en attendant ديروا l'assurance تاعكم، en attendant تستابيليزي وتصيبوا خدمه يدولي عندكم مدخول. جيبي معاك هاد la cocotte، قلت لكم، قدر كسكاس، جفنا، هادو pourtant كاينين في مونريال، بصح الناس اللي راهم رايحين hors مونريال، رايحين بلاصه ما فيهاش la communauté تاعنا ولا غير، دو معاكم هاد الصوالح. الناس اللي يحبوا يطيبوا ولا يحبوا الماكله traditionnelle، ادو معاكم هاد الصوالح parce que ça se peut ما تصيبوش هنا في مونريال ولا غير كاين، mais c'est juste pour éviter les dépenses. عندك حاجات ملاح صحيحه، مازالت عندك قدره وكسكاس مليحه صحيحه جديده شريتيها ولا حاجه، تجيبيها معاك، ما كي خسره والو. هذه هي. Donc جبت معايا، قلت لكم، هذه قدر كسكاس، دوزان تاعنا تاع الطعام، لازم الطعام راكم عارفين، la cocotte كيما قلت لكم، هذوك les ustensiles، الفراشط، المغارف، الكيسان. ما كاين تجيبوا كيسان تاع الزجاج وكيسان وكيما وريت لكم دولاراما. روحوا الفيديو تاعي اللي قبل هذا ولا اللي avant هذا، والله ما على بالي، المهم واحد من الفيديوهات اني صورت لكم جوله في دولاراما، فيها كاع الماعن والغالي كامل ب 5 دولار. ما كان معناتها ما كاينلاش نقلوا معاكم les ustensiles تاع الوسمو. صافي، نقول لكم جيبوا معاكم اذا عندك في الدار مازالهم ملاح تقدري تستعمليهم. معناتها راني حابه نقول لك ماشي تروحي تخرجي تروحي تبداي تجري في الجرف وتجري في الحاميز وتشري باش تشري les ustensiles تجيبيهم معاك لكندا. صريف صريف، معناتها حتصرفي دراهم. Non، اذا عندك في الدار كيما درت انا جبت، كانوا عندي في الدار ملاح جبتهم، ما خرجتش نشري، كانوا عندي في الدار ملاح جبتهم. جبت كان عندي un service تاع BCR، هذاك فيه الفراشط والمغارف وفيه كلش، في مواس، فراشط صغار ومغارف، les cuillères à soupe et tout ça، service فيه 12 هكذاك، جبتو هذاك، جبتو complet، جبتو parce que كان عندي جديد في الدار، وعلاش نخليه في الدار يفسد غير هكذاك؟ جبته معايا، قلت لاش نقعد نشري هنايا. هذا ما كان. بصح ما خرجت نشري في الجزائر، ما خرجت نشري باش نجيبهم. فهمتوني ولا ما فهمتونيش؟ هذا هو البيت القصيد تاعي. اذا عندك في الدار جيبي صحاح وملاح معنك جيبي، évitez الزجاج parce que راح يتكسر لك. انا جبت معايا قدره تاع طين زعما ولا غير تكسرت لي صراحه في الفاليزه. Après صبتهم هنايا في Jean Talon يتباعوا. هذه هي. Donc عندك في الدار هادو les ustensiles de cuisine وملاح مازالهم يصلحوا، جيبي. شوفي، نتوما ربعه في الدار، جيبي ربعه، ما كان تجيبي زياده parce que ما كاش حيجيك les premiers temps، تصيبي روحك وحدك les premiers temps، غير ما كان له تكثروا. ومن بعد كي تنستالي وخلاص وشري بزياده وخبي وديري ودبري راسك، mais premier temps c'est le minimum. نتوما ربعه في الدار، خمسه، سته، على حسب عدد الافراد اللي راكم جايين، جيبي على قيسكم، جيبي المغارف، الفراشط. عندك جدد ملاح وعندك بلاصه في الفاليزه جيبيهم، ما تجيبيش كيما الكيسان تاع الزجاج وهذاك. صافي، عندك un beau service مغلف مليح وراكي حابه تجيبيه وعندك بلاصه في الفاليزه جيبيه. Voilà، تكوبا لي l'enregistrement، نعاود نروبروني. Mais اذا عندك كما قلت لك un beau service وتغلفيه مليح، عندك بلاصه في الفاليزه جيبيه. ما عندكش بلاصه ما كاش مشكله. الكيسان هادو كيما قلت لكم دولاراما، حاجه الغاليه 5 دولار، روحوا اقضيو منها، اشريو منها واش حبيتو. هذا واش حبيت نقول لكم. هادو ما الماعن. Donc هادو بالنسبه للماعن. واش عندك في الدار جيبي، ما كان تخرجي لبرا تشري باش تجيبي معاك. واش عندك في الدار جيبي، وعلى حسب عدد الافراد تاعكم، ما تجيبيش زياده. هذه هي الهضره بالنسبه للماعن. وديروا في بالكم بلي كاين دولاراما اغلى حاجه هي 5 دولار ويبيع كاع كلش، les ustensiles de cuisine، سموهم les couverts، les verres، التشوالق هذوك، الماعن، تبات، كلش، البلاستيك، البايط، الزجاج، كاين كلش، والغاليه 5 دولار. هذه هي خلاصة القول. ونعاود المرة الأخيرة باش الناس اللي ما فهمونيش يفهموني. أني نقول لكم باللي لا عندك في الدار جيبي معاك pour éviter les dépenses ici، ما كان له تخرجي تشري في الجزائر باش تجيبي لكندا. هذا ما كان. واش تقدري تجيبي في الماعن، عندك بلاصه جيبي. بالنسبة للحوايج، جيبوا حوايجكم، ما تكتروش بزاف. Les manteaux هذوك راكم عارفين ما كان لاش، parce que هنايا البرد تاعهم والبرد تاعنا ماشي كيف كيف. بالك les manteaux تاعنا بالك تلبسيهم شوية في الخريف ولا شوية في الربيع، كي يبدا الحال يسخن شوية تقدري تلبسيهم، mais ما كاين لاش، تقدروا تشروهم هنايا. هادوك لازم تشروهم هنايا، les bottes de neige et tout ça لازم تشروهم هنايا. ولا عندكم حوايجكم تاعكم جدد في الدار، جيبي شويه، جيبي الدراري شويه. mais هنايا الحوايج تاع الرجال وحوايج تاع الدراري صغار والله غير كاينين avec des bons prix. انا نقول لكم جيبوا juste pour les 3 mois هادوك de carence، mais après تولي تشري ولا هنايا، après تولي تخدمي ولا تولي تقراي ولا حاجه، تولي تشري. يديروا des bons rabais عندهم، يديروا واحد les promotions بزاف شبان، surtout في حوايج الدراري وحوايج الرجال تصيبي. حوايج نساء كاين، ماشي ما كانش، mais انا ندير الحجاب، صراحة ما نصيبش بزاف واش يليق بيا. بالك اللي ما يديروش حجاب بالك يصيبوا، parce que كاين كاع les marques هنايا، تصيبي. mais انا ندير حجاب، ما نصيبش بزاف عفايس لي يوالموني. donc المرة اللي دايرة الحجاب جيبي معاك الخمارات، جيبي معاك les liquettes، جيبي معاك حوايجك واش تلبسي تاع الحجاب، واش تقدري جيبي. هادي نقول لك ولا ما عندكش خرجي شري هادي، روحي للحاميز، ماشي الحاميز، روحي للجرف وشري الحوايج. صح، جيبي هنا غير جيبي. donc هذه اللي دايرة الحجاب، جيبي معاك الحوايج، واش تقدري تجيبي، خرجي شري، دبري راسك. انا هنايا، انا malgré راني ساكنة في مونريال، mais والله ما نصيبش هكذا حاجة vraiment vraiment اللي تعجبني. هذه هي. bon، نشوف بلي تليفوني راه رايح يطفى. على بالي بلي بالك نسيت بزاف عفايس، mais en grosso modo هذه هي. normalement هذا هو. هضرنا على les papiers، هضرنا شوية على الحوايج، هضرنا شوية على الماعن. هذه هي. وجدوا روحكم بالعقل، profitez من la famille تاعكم اللي راكم جايين، profitez le maximum، وبالعقل بالعقل ديروا une liste واش راكم حتجيبوا معاكم، ما تكثروش بزاف هذوك الحاجات اللي ما عندهم حتى معنى. وجدوا une liste باش تكونوا منظمين واش راك حتجيبوا معاكم، و surtout profitez من la famille تاعكم، c'est le plus important. اللي عندها والديها، اللي عندها، profitez le maximum. donc هذه هي. وكما قلت لكم، التحضير ال psychologique هو اهم شيء في هذه المرحله، c'est le plus important. mais معليش، الانسان دائما يحب يحضر دوزان ويحضر حوايجو ويحضر باش يحس بالامان شوية ويحس شوية يقعدوا les repères تاوعو، يحب حوايجو ويحب صوالحو باش يقعد toujours باش يصيب les repères تاوعو ويحس بالامان surtout. c'est normal، هذه هذا طبيعة الانسان هكا. mais التحضير ال psychologique ثانيك حاجة مهمة بزاف. خاوتي وخواتاتي، واش نقول لكم؟ نتمنى لكم التوفيق ان شاء الله من اعماق قلبي. ان شاء الله ربي يوفقكم وربي ينجحكم وربي يوصلكم وراكم حابين. نخليكم في امان الله، ولا عندكم اسئلة هاكم تخلوهم لي في ال commentaire. نقول لكم الى اللقاء وفي امان الله، مع السلامه.